الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. قووا ايمانكم، زيدوا قلوبكم بالايمان. والله غير الله ينصرنا، والله غير الله ينصرنا. اذا كنا مع ربنا مش حيسيبنا. كونوا مع الله، جددوا النية، جددوا الايمان، جددوا التقوى، جددوا القلوب النظيفة. هذا حياة. ليش ربنا سايبنا؟ قبل ما ايش؟ نغير ما في انفسنا. امانة عليكم يا شباب، مش فاهم اللي انتوا إلنا، ورب العباد اقوى من كل الدنيا. قولوا يا الله، يا الله فرجها علينا من عندك، قوتك، ملائكتك، جنود السماء.